الدعاء للفرط في الصلاة عليه يقول اللهم أعذه من عذاب القبر وإن قال اللهم اجعله فرطا وذخرا لوالديه وشفيعا مجابا اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما وألحقه بصالح المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقهي برحمتك عذاب الجحيم وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ومن سبقنا بالإيمان إن قال ذلك فحسن ويقول اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا وأجرا اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا